هذا كم كيلو من نشك؟ هلا نحن اليوم ان شاء الله حنشك بين 650 و 700 كيلو ان شاء الله. طب هذا مو غلط؟ يعني ما بقول عنه مثلا بتطلع ريحته او بخم من جوا؟ صديقي طول ما هذا اللحم نحن بنكبسه ومنتقله صح؟ تمام. ما بينضرب. تمام. يعني طول ما في يعني هلا انت هون فرج عليه، حط ايدك هلا بس يطلع، حط ايدك فيه بين اللحم بتلاقي قاسي. قاسي صح. ليش؟ لانه مكبوس، مكبوس على بعضه البعض. okay تمام. يعني طول ما في فراغات بينضرب، اما طول ما هو كابس اللحم على بعضه يعني ما في هواء ما في مي باذن الله الشيف بهاء ما بيصير عندك اي مشكلة بالسيخ. الشيف بهاء عم يعطينا اسرار المصلحة. شيف نحن حنتركك، انا حابب اشتغل معك صراحة بس مو شغلتي، شغله المعلمين. تمام. يلا حاتركك تشك هلا شوي وشوفك فوق على نشوف بعضنا فوق. على راسي يا شيف. يلا. يا عيني بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الفتله فتله معلم. يا عيني يا شيف، يا عيني يا شيف. تمي نحن حنبلش بيع لاكبر شيخ شاورما. سعر السندويشه اليوم عم ناخذ، عم تاخذوا 10000 صح؟ 10000. 10000 ليرة سورية للسندويشه الوحدة. طبعا ما شاء الله عالم كثير واقفة على الدور، لسه ما بلشنا بيع، عم نستنى يصير دقيقتين ثلاثة. طبعا كل ريع هذا الحفل او هذا السيخ رح يروح لجمعية دفا برعاية مؤسسة الشيف السوري. يا عيب، انا بحب الدب. بدنا نحاول شو ما نخلي ولا وحده تهرب منا. هوب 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 هوب. هذا هو. بدنا مايونيز شيف طبعا، ولا شو لسه كمان؟ بده يتعبني. يي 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 يي. ابشر عربي يا رضا. يلا معلم. يلا شيف. مايونيز. الله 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 الله. خالص شيف. الله يستر له.